سوري يا شباب معلش. نمبر 10 نمبر 10 بتقول لي fz equals 2 over z plus z times 3. According to the equation above, what is the value of 2 over؟ طبعا دي سهلة بالكالكليتر. هو عايز f of 2 over 3، هنقول له 2 divided 2 over 3 plus 2 over 3 times 3. دي على الكالكليتر على طول تطلع يعني. اللي هي انا هعملها بس منتال وانتوا اعملوها على الكالكليتر. 6 times 2 3 over يبقى 3 يعني equal 5. يعني الإجابة C. ده بالنسبة للنمبر ايه؟ نمبر 10. okay. نمبر 11 بتقول لي snails travel at speed of about 13 millimeters per second. السنيلز دي بتمشي مسافة 13 ملم في الثانية الواحدة. ماشي. How many minutes would it take for a snail to climb the 169 meter tall Washington Mountain? Okay. أنا ما ناخد بالنا بس الكونفرت هنا أنا عندي 13 ملم بير سكند، ده السبيد بتاعنا أو بتاع السنيلز. يبقى عندي distance وعندي time، والتايم in second، يبقى والديستانس بالمليمتر، يبقى اقول له 13 في 1 second. How many minutes would it take for a snail to climb the 169 meters؟ يبقى لازم احول ال 169 meters to millimeters. ازاي؟ اقول له 169 times، طبعا عارفين المتر it is equal 100 centimeters، يبقى times 100 times ال 1 centimeters it has 10 millimeters، يبقى times 10. عايزين بقى التايم بتاعنا in seconds. هو عايزها في المسألة in minutes، هنطلعها الأول in seconds. هتمسكوا الكالكليتر ونعمل كروس، يبقى التايم بتاعنا equal 169,000 divided by 13 اللي هو هيدينا 13,000. كده 13,000 ده التايم بتاعنا in seconds، أنا عايزها بالمينتس، يبقى هنعمل 13,000 divided by 60 اللي هي equals 169,000 divided 13 equal E divided 13 millimeters. ماشي. equal 13,000. 13,000 divided by 60. الكالكليتر عندي فيه مشكلة تقريبا، حد يعملها كده سريعا. 13,000 divided by 60 تطلع لنا 2.16 times 10 to the power of 2. ماشي، انا الكالكليتر مطلعها لي كده اللي هي تقريبا 217 approximate. اللي هي هتبقى دي. طيب نمبر 12. نمبر 12 بتقول لي ايه؟ number of website on the internet. ماشي. number of websites in millions ده الواي axis، x axis دي اليرز بتاعتنا من 2005 ل 2014. The chart above displays the growth of the number website of the internet from 2005 to 2014. Which of the following periods has the greatest
percentage growth in number of websites. طيب هو بيقول لي اني period من دي، اني فترة من دي، من دول يعني ليها الجريتست جروث. طيب نعمل ايه في الحالة دي؟ وعايزة in percent. لو خدنا من 2005 في طريقتين للمسألة دي. من 2005 ل 2007 اهي. الطريقة السريعة ان انا اعمل ايه؟ اخد ال 122 دي واعمل لها divided 65 as a fraction يعني، اللي هي تديني كام؟ تقريبا نرجع بس الكالكوليتر زي ما هو تاني ونعملها 122 divided 65 equals 1.8. 1.8. اوكي نيجي لمين اللي بعدها 2006 ل 2008. 2006 2008 يعني 172 divided 86 تدينا تقريبا 2. طيب نيجي لمين ل 2007 لغايه كده البي هي الجريتست، يبقى نشطب على ايه؟ سي من 2007 ل 2009. 2007 2009 يعني 238 to 122 divided 1 to 2 اللي هي تدينا تقريبا 1.95. طيب لغايه كده برضو من دي مدياني 2 انتجر من غير ما اعمل اي راوند، يبقى لغايه دلوقتي بي هي الكبيره نشطب على سي. اخر واحده 2008 ل 2010. 2008 اهي 2010 اهي يبقى 207 divided 172 equals 1.2 يبقى بي هي الجريدز. دي طريقه. الطريقه الثانيه بيقول لي ايه؟ ممكن اعملها بالبرسنت بس هتطول شويه. ان انا باخد الرول بتاعتنا اللي هو الديفرنس اوفر الاوريجينال تايمز 100. يعني لو خدت الديفرنس ما بين وعايز اول حاجه 2005 2000 الديفرنس ما بين 122 minus 65 واعمل ديفايدد 65 عشان ده الاوريجينال بتاعي اللي هو قبل الزياده تايمز 100 برضه هتطلع لك فراكشن كده او ديسيمال. دور على الجريد. بس انا قلت اقول الطريقه المختصره دي او الاسرع بمعنى اصح. نمبر 13. 13 بتقول لي ايه؟ مستر في المسألة مش هتطلع اللي هي بتاعت الديفرنس اللي هو الرول التاني، هي هتطلع سي. طب اكتبها عندك وبراجعني فيها. لا هتطلع لو بالديفرنس هتطلع، بس اكتبها عندك وما نخلص نبقى نرجع تاني. نمبر 13 بتقول لي ايه؟ If the percent increases of the length of a rectangle is L. ايه ده؟ البرسنت بتاعتنا لللينث of rectangle is L. ماشي. And the percent increase of the width of the same rectangle is W. Which of the following expression represents the percent increases in the area of the rectangle؟ سؤال جميل قوي وتريكي شويه. هو بيقول لي هنا ايه؟ بيقول لي ان البرسنت بتاعتنا للانكريز في اللينث اسمها L percent يعني، والبرسنت الانكريز of width is W. سؤالك ايه؟ Which of the following expression represents the percent increase؟ عايز البرسنت increase in the area of the rectangle. طيب طالما بيحصل increase في برسنت معينه، طبعا انا عارف ان الاريا equals length times width. طيب اللينس بتاعنا زاد كام برسنت؟ زاد L برسنت، يعني 1 بلس L. ادي البرسنت بتاعت اللينس.
ونفهم الحته دي كويس قوي. طالما حصل انكريز يبقى 1 بلس، ايا كانت ال دي ايه بقى، يعني 10% 15%، يبقى 1 بلس 0.15. هو هنا ما ادهانيش از ا نمبر، هو ادهاني از ا فاريبل. قال ان البرسنت بتاعت الانكريز لللينث اسمها ال، اوكي، والبرسنت للويدث اسمها دبليو، يبقى الدبليو هيزيد برضه دبليو برسنت، يعني 1 بلس دبليو. ادي الاريا بتاعتنا، وهي حاصل لها اللينث والويدث، وهم حاصل لهم انكريز باي برسنت، هنا ال وهنا دبليو. نطلع الاريا بقى، بعمل لينث تايمز ويدث. length times width تبقى 1 times 1 equals 1. اهي 1 times w equals w positive w. L times 1 equals L. L times w equals LW. ده كلام رائع وجميل. ايه اللي حصل هنا بقى؟ الانكريز ان برسنت قدام عينينا دلوقتي، هي فين؟ اهي الجزء ده اللي بعد ال1، دي نسبة الزيادة اللي حصل. يعني زي ما اجي اقول لك 1 بوينت مثلا 96، يبقى نسبة الزيادة اللي حصلت عندنا اهي دي البرسنت الزيادة، لان هنا ده ال1 بلس اللي هي زادت تقريبا 96%. اوكي، عشان بس ما تتخدعش في الانسرز. طبعا هشطب على A وهشطب على B، انا بدور على دي. تعال نشوف C كده. L times W is equals LW plus L times 1 is equal L plus W تنزل تاني. ده هو يبقى ده اللي هو عايزه، اللي هو ايه؟ represent the percent increase. تبقى الانسر C. ما تنفعش دي ليه؟ اهو L times W تدينا LW موجودة معانا ايه؟ L times 1 equals L موجودة معانا ايه؟ فين الW بقى؟ يبقى دي ما تنفعش. نيجي لنمبر 14. نمبر 14 بتقول لي negative 5x minus 3 plus p is equal to 0 and x plus 3 plus 2p is equal to 0. Which of the following is a possible value of p in terms of x that satisfies the system of equation above? سؤال حلو برضه. طبعا انا هنا مش هقدر استعمل system of equation. هو عايز ايه؟ هو عايز ال value of p. اوكي، لو حبيت تستعمل system of equation هتطلع له البي، بس هو عايزها in terms of x. يبقى ناخد بالنا من حاجه، لما يجيب لي سؤال زي ده يقول لي which of the following is a possible value of p وسكت، يبقى البي هيدهاني as a numbers، يعني اديني البي بنيجاتيف 1 نيجاتيف 2 3 كده يعني. انما لا، ده هو هنا عايز البي in terms of x، يعني عايز البي تبقى subject وبعدها equals x. يبقى انت تفكيرك هنا هيتغير، مش هشتغل system of equation بقى، امال اشتغل ايه؟ طلع له البي من كل ايكويشن عادي جدا. تعال نشوف البي هنا في دي ايكوالز ايه. ادي البي ايكوالز، هناخد نيجاتيف 5 اكس الناحيه الثانيه بالبوزيتيف ونيجاتيف، ماشي تبقى 5 اكس بلس 3. اهي ادي اول بي عندنا. طب تعالى للبي الثانيه نكتبهم هنا اهي، بي ايكوالز 5 اكس بلس 3. البي الثانيه بقى تبقى 2 بي ايكوالز نيجاتيف اكس minus 3. ناخد دي ودي بره، divided 2 divided 2 divided 2. يبقى عندي دلوقتي 2 p's، b equal 5x plus 3 and b equals negative x over 2 minus 3 over 2، الاثنين in terms of x. نشوف بقى انهي equation equivalent لدول. تعال نشوف 5x plus 3 عندنا ايه؟ 5x plus 3، وطبعا دي هتبقى wrong answer، مش هاخدها. ليه؟ لان هنا نيجاتيف 5x بلس 3. خلاص يبقى دي خلصت مهمتها. فاضل لنا البي الثانيه اللي فيها فراكشن، طبعا دي ما تنفعش.
يبقى الإجابة يا A يا B. طيب لو جينا للإجابة A، في نيجاتيف بره اهي، نعملها تايمز تبقى نيجاتيف x اوفر 2 صح؟ ونيجاتيف تايمز نيجاتيف تدينا بوزيتيف 3 اوفر 2. لا انا عايزها نيجاتيف 3 اوفر 2. يبقى نشطب على B تبقى الإجابة، نشطب على A تبقى الإجابة B. نعمل تشيك كده. نيجاتيف هاف تايمز x تدينا نيجاتيف هاف x. نيجاتيف هاف تايمز 3 تدينا نيجاتيف 3 اوفر 2. رايت انسر هي B. نيجي لنمبر كام؟ 15. نمبر 15 بتقول لي ايه؟ A linear function is graphed above. What is the value of a at the point a and 3 for this function؟ طيب يعني هو مديك linear، كون له انت الايكويشن بتاعتك اللي هي y equal mx plus c. السي عندنا ايه؟ ب 9. الام بتاعتنا 9 minus 0 over 0 minus 3، يعني 9 divided 3 يعني تدينا 3 بالنيجاتيف طبعا، لان اللاين اهو جاي كده decrease. يبقى y equal negative 3x plus 9. ادي الايكويشن. هو مديني بقى البوينت A وال A وال 3. ال A طبعا represent لل X وال 3 represent لل Y. يبقى 3 equal negative 3A plus 9، يعني negative 3A equals negative 6، يعني ال A تدينا 2 اللي هي B. المسألة بتبقى ايه؟ هدية مني كده. طب 16 بتقول لي ايه؟ A function is defined by the expression fx equals ax minus c. اوكي واضح برضو انها linear اهي. y equals mx plus c. اهي. if negative 1 equals negative 5 قلنا ده الانبوت بتاعنا وده الاوتبوت، وبقدر اكتبها كده. الانبوت الفاليو اوف x والاوتبوت الفاليو اوف y اهي. and f1 ونيجاتيف 1 يعني الاكس ب 1 نيجاتيف 1. اوكي عايز ايه بقى؟ what is the value of a؟ what is the value of a يعني هو بيقول لي بطريقه indirect كده طلع لي السم. طيب اقول له نيجاتيف 1 بلس 5 اوفر 1 بلس 1، او نيجاتيف 1 ماينس 5 اوفر 1 ماينس 1، يعني تدينا 4 اوفر 2 which is equal to the 2 right answer. نيجي ل 17. 17 بتقول لي ايه؟ the value E is 40% of B. A is يعني equal 40% of B. ماشي. and is smaller than C. هي مين اللي is smaller than C؟ A. كلام لسه على A. smaller than C. ماشي. if C is 2 times smaller than D، يعني C smaller than twice D. خلينا ماشيين وراه كده واحدة واحدة. سؤالك ايه بقى؟ which of the following is not true؟ تمام. أي واحدة من دي is not true؟ أنا عايز الغلط. ماشي تعال نشوف ايه. بيقول لي A less than D. A less than D صح، ما خدهاش طبعا. أنا أهو A less than C و C less than twice D، يبقى ال A فعلا less than D. هو عايز ال not true ناخد بالنا، عايز الغلط. دي صح فمش هاخدها. طيب A less than half D. A less than half D. ادي ال A less than C وال C less than twice D، يبقى برضو دي مش هاخدها. طيب بيقول لي A over B equals 2 over 5. تعال نشوف A over B. ادي A equals 0.4 B divided B divided B، يبقى A over B equals 0.4 اللي هي 4 over 10 اللي هي 2 over 5. يبقى كلامه صح ما خدهاش. يبقى الإجابة إيه؟ دي.
ده بالنسبة لنمبر 17. نمبر 18. 18 بتقول لي ايه؟ b less than or equal to a minus 1 and 8 greater than a minus b. حلو قوي. ناخد بالنا بس من القصة دي، ان انا عندي two inequalities هنا. ادي اول inequality اهي، تقول لي b less than or equal to a minus 1 and 8 greater than a minus b. الاسئله دي لذيذه قوي، ويعني نبقى كتير قوي احنا بنقرا السؤال. انت عايز ايه بقى؟ according to the system of inequalities above which of the following could be the value of a. حاضر. ادي البي عندنا اهي، هنعمل لها substitution هنا. يعني اشيل البي دي واحط 2a minus 1. ليه؟ ما هو عايز الايه، فلازم احط له inequality او equation كده، او inequality in terms of a عشان اطلعها تبقى عامله كده 8 greater than a minus، ناخد بالنا اشيل البي واحطه a minus 1. بص حطيت الماينس اهو وفتحت براكتس عشان دي نيجاتيف بي اهي او ماينس بي، يبقى 8 greater than a minus 2a plus 1. ناخد ال1 الناحيه الثانيه بالنيجاتيف، فتبقى 8 minus 1 يعني تدينا 7 greater than a minus 2a تدينا نيجاتيف a. عايزين a مش عايزين نيجاتيف a، يبقى dividing نيجاتيف 1 تدينا نيجاتيف 7. اغير الساين بتاعتي طالما عملت dividing نيجاتيف، يبقى الاي بتاعتي greater than negative 7. which of the following is greater than negative 7؟ ما عنديش غير دي، لان الاي هنا equals negative 7. لا، الاي هنا ملا بنيجاتيف 8. الله، هي النيجاتيف 8 اكبر من نيجاتيف 7؟ لا طبعا، هنا نيجاتيف 12 ما تنفعش. يبقى الاي greater than negative 7، يبقى it could be negative 6 اللي هي دي. uh, 19. بصوا تلاقوا في معظم المسائل قايل لي ايه؟ not. فما تلخبطناش يعني. not دي يعني بدور على الاجابه الرقم. if x, y, a and b are all positive integers, which of the following expression is not equivalent to x times x power a all power b، يعني x a b times x y all a b all power a b. اوكي، يعني دي عبارة عن x power ab times y power ab. مع ال ab دي الباور متوزعة على ال x وال y، اللي هي equals ايه بقى؟ x power هعمل بلس لدول عشان دول like terms 2ab times y power ab. عايز بقى which of the not equals الكلام ده، نوضحها كويس. x power 2ab times y to power of ab. تعالى نمسك الإجابة ايه؟ x باور 2 تايمز اي بي تدينا فعلا x باور 2 اي بي. طبعا بنوزع الباور الاكستيرير والانتيرير مع بعض، بعمل لهم مالتيبلاي. دي y باور 1 طبعا اهي، y باور 1 اهي اللي هي تدينا اي بي برضه. يبقى ايه هي تنفع، عشان كده مش هاخدها، انا عايز النوت. طيب تعالى البي، بي x باور 2 a تايمز b برضه تديني 2ab y ab تنفعش. تعالى السي x باور b تايمز x باور b تايمز x باور b هي دي. خلاص ما تجربش في دي. ليه؟ لما بعمل x باور b تايمز x باور b تايمز x دي لوحدها ادتني x باور 3b. نو واي انها تبقى equivalent ل 2ab. تبقى الاجابه C. نيجي لمين؟ لنمبر 20. نمبر 20 بتقول لي ايه؟ بتقول لي the graph above shows the
daily pollination rate ماشي. The graph above shows the pollination rate of plants in forested area every 2 years. ماشي. Based on the trend line بتاعنا ده, what is the average annual increase in the pollination rate؟ ناخد بالنا الير عندي هنا ماشيه 2000 2002 2004 2006 هو عايزها annually او annual يعني عايزها each year كل سنه. طيب مبدئيا هنبتدي ناخد الداتا بتاعتنا. هو كانه بيقول لي طلع لي السلوب. حلو الكلام. عشان نطلع السلوب هنا annually يعني عايزها بالسنه. باخد اللاينز او البوينتس اللي عامله ترند مع اللاين، يعني القريبه من اللاين او اللي لمست اللاين. فاحنا ممكن نختار 2 بوينتس مثلا. ممكن ناخد 2012 مثلا ومين و2008 ال2 بوينتس دول اللي هو بينهم اهو 4 years واطلع في السنه يعني كده كده اعمل divided by 4 فيطلع لي ال1 year. طيب بص بقى البوينتس تبقى عامله ازاي. 2008 دي الاكس بتاعتنا، 78 دي الواي ماشي. وبعدين 2012 و88 نطلع السلوب بقى y2 minus y1 يعني 88 minus 78 اللي هي 10 over 2012 اللي هي over 4 يعني اللي هم ال 4 years. يبقى 10 divided 4 تديني في السنة الواحدة كام؟ 2.5 2.5% يعني الانسر سي. ده بالنسبة لنمبر 20. نيجي لنمبر 21 بقى. نمبر 21 بتقول لي طبعا دي سهلة ما فيهاش مشكلة يعني. ليه؟ لأن هو عايز الفاليو اوف اكس. لما يحتاج الفاليو اوف اكس في كوادراتيك فانكشن سكشن كالكوليتور على طول اشتغل مود 5 3 مود 5 3 يعني 3 equals يعني 10 equals يعني نيجاتيف 8 equals يعني 2 over 3 and نيجاتيف 4. يبقى x1 ب 2 over 3 ونيجاتيف 4. هي دي الفاليوز او السوليوشن. يبقى الاجابه ايه؟ اللي هي نيجاتيف 4. نمبر 22 بتقول لي ايه؟ تقول لي according to the system of equation above what is the value of x؟ هو عايز ال value of x. حاضر يا باشا. عايز ال value of x. ممكن نقول له طلع له هنا مثلا ال y equals 8 plus x. ايه اللي عملناه ده بقى؟ ما هو عايز ال value of x وجايب لي في equation هنا y minus x equals 8. في الايكويشن الثانيه x squared minus xy. طالما بتسالني عن الفاليو اوف x خلاص هعوض لك عن الواي. فانا طلعت لك الواي من هنا ايه اللي هي عباره عن 8 plus x. تبقى عامله كده x squared minus x times y equals 8 plus x which is equal negative 4. يبقى x squared negative x times 8 negative 8x negative x times positive x دي negative x squared equals negative 4. طبعا negative x squared هتروح مع positive x squared يبقى negative 8x equal negative 4 divided negative 8 يعني ال x equal half. يعني الانسر C. ده بالنسبة ل 22. نيجي لمين؟ لمسائل الريفير. بيقول لي من 23 24 25 دول ريفير للتيبل اللي قدامنا. طبعا المسائل دي يعني ممكن تشوفها ايه رخمة شوية
وغبيه كده وكبيره، وانا هقعد اقرا ده كله، وانا ايه ده، وانا اجيب وقت منين للكلام ده؟ ما تقلقش خالص، اهم شيء بس افهم التيبل ده بيتكلم عن ايه، وبعد كده امسك المساله واقراها. هتلاقي نفسك اوتوماتيكلي كده انت بترجع للتيبل تاني، يعني مش لازم تقرا التيبل واحده واحده كده. ناخد بس فكره عن المساله. بيقول لي ايه؟ The table below shows the number of new apartments that were completed and rented in 3 month period in 2009. ماشي، التيبل ده بيديني كده ايه التوتال بتاع شقق ايه خلصت واتشطبت واتأجرت من 3 شهور في سنة 2009. ماشي. The number cost and the regional geographic location of each apartment is summarized according to USA Census Bureau. اوكي، يبقى انا عندي دلوقتي التيبل اهو rent for the year، مديني القيمه اهو، ده التوتال ابارتمنت rented اهو، less than ده الاماونت اللي اتأجرت بيها، يعني هنا less than 950 دولار يو اس اي في قلب امريكا يعني، وده في النورث وده الميد ويست ساوث، مديني ايه الجيوغرافيك لوكيشن بتاعه. نمبر 23 بقى، تعال نشوف 23 بتقول لي which region of the USA has the greatest number of apartments that were rented for less than 950. less than 950، تعال نركز مع less than 950 اهي. اهي مين الجريتست هنا؟ تعال نشوف الساوث. الساوث هو الجريتست. تعال نتأكد برضو. النورث 2700، 10200 الميد ويست 35000، يبقى الساوث اللي هو 35000 فين يعني سي. يبقى 23 سي. طيب نيجي ل 24. 24 بتقول لي ايه؟ Which of the following statement is true for the year 2009؟ بيقول لي أنهي واحدة من دول صح بالنسبة لسنة 2009. طبعا مسألة صح وغلط دي هيبقى من خلال التيبل بتاعنا، أنا مش هنخرج بره التيبل، برضو المسألة احنا لسه جوه التيبل. بيقول لي since the median rents for newly completed apartments in USA was greater than the median rent in the Midwest. ماشي. The mean price this apartment is also greater than in the USA this in the Midwest. طبعا سؤال يعني it doesn't make sense ابدا ان انا اعرف اطلع المين، يعني ما اقدرش اقارن. بيقول لي هنا ان الميديان في اليو اس اي اكبر، ماشي مفيش مشكله، فبالتالي المين برايس for the apartments also greater. انا ما اقدرش اطلع المين هنا لان انا ما عنديش انفورميشن كفايه اقدر اطلع له بيها المين، انما الميديان هو مدوني اهو تحت اهو، فدي شك. ماشي، تعالى البي. بي بتقول لي ايه؟ at least 50% of the newly completed apartment rented in the south. تعال نشوف الساوث، فين الساوث اهو، ادي الساوث اهو، الميديان بتاعه at least 50% of the newly completed apartment rented in south cost less than the USA median for newly completed. ادي USA median.
وادي الميديان بتاع الساوث. هو بيقول لي ان ده less than ده بكام؟ at least 50% of the newly completed. ماشي، تعال نشوف 1022 times 0.5 1022 times 0.5. حد يعملها عنده على الكالكليتور بسرعة يا شباب بعد إذنكم. الكالكليتور عندي معرفش إيه اللي جرى. حاول تاني. 1022 times 0.5 طلعوا لي ال 50% منها بكام؟ أو أعمل divided 2 على طول اللي هي تديني 511. أوكي. طيب 1063 divided by 2 هي برضو تدينا كام؟ 531 تقريبا 0.5 فعلا. يبقى at least percent of the newly completed apartment rented the south coast less than ده فعلا less than 50% من ده. يبقى ايه؟ بي. بص بقى النوع ده من المسائل خلاص انت طلعت لك أو الحقيقه قدامك او عملت او اشتغلت بالكالكليتور بتاعك طلعت فعلا البي رايت انسر. انت مش محتاج بقى تكمل، مش محتاج تكمل دول. طالما طلعت لك اجابه بصح خلاص. طالما اجابتك بي طلعت صح مش محتاج تكمل لانه استحاله يديك اجابتين صح. طيب 25 ريفير تبعها برضه. In 2009 John moved from Georgia to an apartment in the Midwest. عندنا واحد اسمه جون اتنقل من جورجيا to an apartment فين؟ في Midwest. Okay. In Georgia برضه. John paid in Georgia John paid a monthly rent 1200. Okay. ده في جورجيا قبل ما يتنقل. يعني هو كان في جورجيا واتنقل ميد ويست. اوكي. in جورجيا بقى كان بيدفع كام؟ 1200 او 1200 دولار monthly في الشهر. If his new apartment in the Midwest had a median monthly rate of that region. ماشي، هو راح فين؟ الميدويست. Okay. Rate for that region given in the chart above. طب ما نشوف بس الميدويست كام بتاعتنا. فين الميدويست؟ الميدويست اهي. كان الرنتلي بتاعنا 857. ماشي. يبقى في جورجيا 1200. في الميدويست 800 كم؟ 57. اوكي. How much did John save in annual rent cost? In annual خد بالك. طيب هو عايزين نعرف هو وفر قد ايه. الراجل كان بيدفع في جورجيا 1200 اتنقل للميد ويست بقى يدفع 857 يبقى الديفرنس ما بينهم minus 857 اللي هو يدينا 343. دول اللي وفرهم فين؟ في الشهر الواحد. هو عايزها annual يعني الإجابة ايه؟ عشان الناس اللي بتتسرع في الاختيارات اهي الإجابة طلعت قدامنا ايه؟ ما جيش بقى وروح مختار ايه بقى واقول له خلاص هي دي اللي انسب. لا هو عايزها annual في السنة. يبقى اقول له 343 ده في الشهر times 12 لان السنة فيها 12 months اللي هي equal. ما اعرفش الكالكليتور مالها تديني ارقام غريبة كده. اعملوها على الكالكليتور يا شباب وادوني انسر لو سمحت.
3. Yes. دي يا مستر. D. Thank you. C4 times 4. صلحت خلاص. فعلا دي right answer. يبقى كان الفرق بس ايه؟ عشان الناس اللي بتتسرع وبتروح واخده الانسر اول ما بتطلع. نمبر 26 بتقول لي ايه؟ A bowl contains a mix of apples and orange. عندنا كده bowl ايا كانت بقى، حله، طاسه، مالهم بقى؟ ميكس apples and orange، فيها ميكس كده من الابلز والاورنج. After 6 orange are eaten، بعد ما كنا 6 orange. طيب خلونا نقول مثلا الابل A والاورنج مثلا اكس مثلا، او او، ما او هيبقى شكلها 0. ماشي، الابل A او الابل A والاورنج اكس اهو. طيب هو قال لي ايه بقى؟ عندنا ميكس من الابل والاورنج. اوكي. After 6 orange are eaten، الاورنج حصل 6 eat، يعني الاكس بتاعتنا دي قلت 6. ايه اللي حصل بقى؟ There are 3 times as many apples as orange. يعني بقى عندي الابل equal 3 times as orange لما كنا ايه؟ ال6 دول. ماشي. as many apples as orange. ماشي. A short time later، بعد وقت كده بسيط يعني، 11 apples are eaten. جينا بقى خدنا ايه؟ 11 apples وكلناهم، يعني الاي دي بقى عندنا A minus 11. ايه اللي حصل بقى؟ 11 18 resulting in ratio of 4 to 1 of orange to apples. ماشي. ادي الابلز ان 18 شلنا 11 منهم، والاورنج متاكل من عندنا 6، بقت الريشيو بتاعتنا 4 to 1 orange to apple. ناخد بالنا من الحته دي. orange to apple بقت 4 to 1. لو عملنا كروس هيبقى 4 times A minus 11، يبقى دي نعمل لها times 4. 1 times X minus 6 هتفضل زي ما هي. ما هو 1 times أي حاجة تديني نفس الأنسر. طيب يبقى أنا عندي دلوقتي 2 equations. هقول من الأول تاني عشان ما حدش يبقى متلخبط. من الأول تاني، هو بيقول لي أنا عندي ميكس من الأبلز أند أورنج. أنا عارف إن في ناس عايزة تقول لي معلش من الأول تاني، بس نمشي كده واحدة واحدة. After 6 orange are eaten، بعد قلنا الاورنج هنرمز لها بالرمز اكس اهو. الاكس دي شلنا منها 6 اورنج كلناهم. ايه اللي حصل بقى؟ There are 3 times as many apples as orange. بقت الابل equal 3 times الاورنج اهي. دي ايكويشن. الايكويشن الثانيه بيقول لي a short time later، بعد وقت قصير كده ايه اللي حصل؟ كلنا 11 ابلز، يبقى الاي minus 11 اهي. بقت الريشيو عباره عن ايه؟ 4 to 1 اللي هي الاورنج تو ابل. الاورنج عندي اهو x minus 6 over الابل a minus 11 equals 4 over 1. لما اعمل كروس كده يبقى الابل minus 11 اعمل لها times 4 equals x minus 6. How many orange were originally in the bowl؟ هو عايز الاكس دي الاوريجينال بتاعها كان كام؟ طيب هنا انا عندي a و x، يبقى لازم اخليها او اعمل سبستيتيوشن للايه او للاكس، وبعد كده نعوض في الاخر خالص. تعال نشوف. نطلع الايه الاول، يبقى 4a minus 44 equals، انا عايز دي بقى in a in terms of a. حاضر. x minus 6 في الايكويشن الاولانيه اهي، عملت divide 3 divide 3، يبقى x minus 6 equals a over 3. يبقى اقدر اشيل له دي
واحط له a over 3 فخليت الايكويشن كلها in terms of a. طيب يبقى 4a minus a over 3 equals 44. نعمل shift solve ونطلع ال a 4 alpha x minus alpha x over 3 alpha equals 44 shift solve equals تطلع لنا ال a ب 12. ده الابلز. هو بيسأل عن مين؟ في 12 اهي مش عايزين نتسرع وناخدها نشوف بس الاول بيسأل عن how many orange were originally in the bar. بيسأل عن الاورنج يعني عن الاكس. خلاص عوض عن الايه. تعالى ناخد a equals 3 times x minus 6. عندنا ال a ب 12 equals 3 times x minus 6 يعني x minus 6 equals 4 يعني الاكس بتاعتنا ب 10. تبقى الإجابة B. مسألة تريكي شوية ورخمة شوية أنا معاكم بس لو مشيت كده مع الستوري اللي هو بيحكيها واحدة واحدة كده هتقدر توصل للأنسر بتاعك. نيجي لنمبر 27. 27 دي حاجة اسمها ال probability tree. ايه ال probability tree دي؟ يعني بيديني مثلا A دي هو نشوف بس البروبلم بتتكلم عن ايه الاول. Average wants to predict the probability of developing genetic traits. ماشي اللي هي الصفات الوراثيه يعني. بيقول لي الصفه A دي ممكن تطلع لي ب 0.4 و 0.6 يطلع لي منها B and C والبي يطلع لي منها D and E ب 0.2 و 0.8 والسي يطلع منها 0.8 و 0.2. سؤاله ايه؟ هو كده موضح لي الايه؟ كل الرغي اللي بيرغيه ده هو شرح التري. انت عايز ايه بقى؟ السؤال فين؟ which in turn has 80%. what is the probability that biologists experiment will devolving trait G. هيوصل لجي ازاي بقى؟ اهي جي اهي. الجي بتاعتنا عباره عن 0.6 times 0.2. طيب لو طالب F لو هو عايز F يبقى اقول له كده F عباره عن 0.8 times 0.4 يبقى الجي بتاعتنا 0.6 times 0.2 اللي هي equals 0.12 اللي هي 12%. 0.12 decimal هي ال 12%. 28 بتقول لي ايه؟ Which of the following is solution to system of equation above? No solutions ولا negative 2.5 و 2 to negative 2.5 ولا infinity many solution. طيب عشان نعوض عن الاكس والواي هنا عشان بي وسي تاخد مننا وقت شويه يعني. طب نعمل ايه في الحاله دي؟ تعالى نرتب التو ايكويشنز الاول. نمسك الايكويشن اللي فوق دي عباره عن نعمل كروس مثلا يبقى 3y equal x minus 2 times 2x plus 5. يبقى هنا الاكس 2 هنا 2 يبقى استحاله دي ودي لان عندي هنا 3 اهي يبقى نشطب على بي وسي يبقى الاجابه يا ايه يا دي. طب نشوف الايكويشن الثانيه نعمل كروس يبقى 3y equals 2x squared plus x minus 10. الله ده التو ايكويشنز equivalent لبعض 3y 3y يعني هما الاثنين equals بعض. طيب لو عملنا مود 5 3 مود 5 3 دي طبعا divide 3 divide 3 divide 3 خلاص طالما الاثنين دول equals بعض يبقى اكيد في solution.
نشوف دي الأول. مود 5 3 2 equals 1 equals negative 10 equals x تطلع لي ببوزيتيف 2 يعني x minus 2 x2 تطلع لي نيجاتيف 5 over 2 يعني 2x plus 5. الله، ده انا لما عملت فاكتورايز لده طلع لي نفس الاكسبريشن ده، يبقى infinitely many solutions، لان التو equations هما equation واحده بس. مجرد ما عملت كروس عرفت الايه انهم ذا سيم، بس هو مديني دي اوريدي معمول لها فاكتورايز، ودي جابها لي فين في الجنرال فورم. كل اللي عملته ان انا عملت دي فاكتورايز طلعوا equivalent لبعض، يبقى infinitely many solutions. نيجي ل 29. 29 واضح انها جيومتريك. يقول لي the tangent of two circles intersect at 90 degrees angles. اوكي يا عم. As shown above, if the radius of the small circle is 1 centimeter and the radius of the large circle is 3 centimeters. سوري يا شباب معلش. What is the minimum distance in centimeters between the two circles؟ عايز المينيمم ديستانس ما بين التو سيركلز دول، اللي هي دي الحته دي كده. طيب تعالى مع بعض كده واحده واحده. هو مديني الريديوس بتاع السيركل الصغيره ب1، ماشي اهو 1 يا عم. نعمل بس لون تاني عشان اوضح فكرتي اللي عايز اوصلها لكم. اهو خليه ريد مثلا، هنعمل ده كده ب1 اهو، وهعمل كده تريانجل، يبقى انا عملت التريانجل الاحمر ده. الريديوس ده ب1 والانجل دي ب 90 اهي، يبقى اللي قصادها ب 90، يبقى ده بيقسم لي دي 45 ودي 45 ودي طبعا 90. يعني من الاخر هيبقى التريانجل ده ايسوسيلس، ده 1 وده 1، ده 1 وده 1، يبقى ده 1 روت 2 اللي هي روت 2. عارفين احنا اكس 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 روت 2. طيب تعالى لمين بقى؟ للثانيه. عرفنا ان دي الحته دي كده طولها روت 2. نمسك التريانجل الثاني، عندي الريديوس ب 3 اهو، ودي هتعمل لي بايسكل كده، يعني دي 45 ودي 45، يبقى ده ب 3 وده ب 3، يبقى ده 3 روت 2. يبقى الحته الزرقاء دي كلها كده لغايه هنا ب 3 روت 2، الحته الحمراء دي بروت 2. يبقى المسافه ما بين السنتر ده والسنتر ده كلها بكام؟ 4 روت 2. ما هو 3 روت 2 بلس 1 روت 2 تدينا 4 روت 2. انا عايز المسافه ما بينهم اللي هي دي، اللي هي دي اهي. نعمل ايه بقى في الحاله دي؟ هماينس، اقول ماينس اهو الصم بتاع الريديوس ده والريديوس ده من مين؟ من ال 4 روت 2 كلها. طب الريديوس ده ب 3 والريديوس ده ب 1، يبقى ماينس 4 اه. هناخد ال 4 كومون فاكتور، يبقى لنا روت 2 ماينس 1، يعني الاجابه سي. حلوه المساله دي ولذيذه. ماشي. نمبر 30. نمبر 30 بتقول لي ايه؟ A city inspector wishes to determine whether neighborhood of 5,000 residents desires a new sewers system. هيعملوا بقى ايه؟ صرف صحي جديد يعني. ماشي. المدينة دي فيها 5000. She surveys، المفتشة دي او الست دي surveys يعني عملت او سألت او استبينت. survey يعني استبيان. يعني ايه استبيان؟ يعني بسأل الناس كده ايه رأيكم يا جماعة هنعمل كذا، ونبتدي ناخد آرائهم والكلام ده. السؤال هنا بقى بيكلمني عن ايه؟ بيكلمني عن سيتي فيها 5000، خدنا منهم 100 residents to see whether they would approve of the new sewers. 70 of the residents agree that the sewers are good idea.
طيب ناخد بالنا بقى من سياق الكلام كده ماشي ازاي. هو بيقول لي هنا عدد سكان المدينه دي كلها 5000. خدنا عينه منهم 100، لقينا 70 موافقين، قالوا اوكي المشروع ده جميل ولذيذ وما فيهوش اي حاجه. اجري that sewers are a good idea. ماشي. Since she decided to evaluate her results، قالت بقى يلا انا هبتدي احط البيانات بتاعتي بقى اقيمها يعني using a 95% confidence level. طبعا confidence level ما بنسميها يعني معرفش ترجمتها يعني ايه، ما علينا يعني. المهم ان ال 95% دي معدل الثقه يعني، او يعني حطت معدل ثقه كده ان الدراسه بتاعتها صح 95%. ماشي، مش هتفيدنا في حاجه قوي يعني. انا كل يهمني عدد السكان، العينه اللي انا خدتها، السامبلز اللي سالتهم، الناس اللي اجري اللي وافقوا. ماشي. She determined that her residents response to residency neighborhood population with a confidence intervals of 9.7%. Based on this information, she decided to build the sewers, but receives almost 1,700 angry calls from neighborhood at her court. هنا بقى الكلام، نركز بقى مع بعض. عندنا مدينة فيها 5000 بني آدم، خدنا سامبل كده 100، لقينا 70 منهم agree، وطلع لي من الريزيدنتس كلهم 1700 مكالمة، 1700 angry calls، غضبانين مش عايزين يعملوا المشروع ده. طيب قبل ما نقرا الإجابات بس تعالى نعمل حاجة صغيرة كده. أنا عندي السامبل بتاعتي أهي 100 اللي هم و70 موافقين، يعني تقريبا 70% موافقين. يبقى اللي مش موافقين كام؟ تقريبا 30%، 30%. حلو قوي. ال 1700 دول بقى بيمثلوا كام من نسبة ال 5000؟ هنعرف الكلام ده بس نقرا الايه الاجابات. بيقول لي ايه اول واحده ايه؟ 95% confidence level is not 100%. انا مش محتاجها في حاجه ولا تنفعني في حاجه. ان هو بيقول لي what is the possible explanation of this result. ما جابليش ايه الكونفيدنس ليفل. confidence level لما اشوف بس ال 5000 بتوعي وال 100 وال 70 وال 1700 angry calls دول هتعامل معاهم ازاي؟ B. The inspector should have asked fewer people. يا سلام. لا ده 100 fair enough يعني. To get clear result with، يعني هو بيقول لي قلل العينه اللي هي ال 100، يعني اسال ناس اقل من 100 عشان توصل لنتيجه. طبعا الكلام ده برضو wrong. خدوا بالكم دايما مسائل السيرفي فيها تركايه كده او حته كده منتال شويه. The confidence interval of 9.7% is too low for the survey to give accurate results. ملهاش علاقه. خلاص انا شطبت دلوقتي 3 اجابات. ما عندناش غير دي، يعني المفروض دي هي الرايت انسر. تعال نشوف بقى. 1700 اللي هم دول. ماشي. residents disapproving the طبعا مع مكالمة angry أو angry calls، يعني الناس دي مش موافقين. or 34% of the population fall within the confidence interval and is therefore predicted by the survey. أو 34% مش موافقين على الكلام ده ورافضينه تماما. طيب أول واحدة دي صح. تعال نشوف موضوع 34% ده. يعني لو قلنا 1700 الموضوع ده 1700 divided 5000 times 100 تدينا فعلا 34%. فعلا الناس دي بتمثل 34% من مين؟
يبقى انت لو مشيت واحده واحده هتلاقي بس الاجابه ايه طلعت لك. اهم شيء تعمل بس conclusion كده للارقام دي، لازم تستنتج منهم حاجه يعني. طيب جينا بقى للجريدن. طبعا الجريدن في السكشن اللي هو الكالكوليتور 5 problems بس. في السكشن اللي هو with calculator بيبقوا اكتر شويه اللي هم 8 problems. first one بتقول لي ايه؟ h to j equals 6 to 7 if j is equals 21. طبعا دي سهله ما فيهاش حاجه يعني، ممكن حتى تعملوه على الكالكوليتور او تعملوا كروس، يعني هتقول له h over j equals 6 over 7. هتقول له الجي ب 21 عوض عنها ب 21 تطلع لك الايه الانسر اهو h to j 6 to 7 الجي ب 21 اعمل كروس تطلع لك الانسر اهو. ماشي. طيب نطلعها لكم عشان 6 times 21 divided 7 المفروض يطلع لنا 18، يعني اللي عاملها 18 رايت انسر. اوكي طيب 22 بتقول لي ايه؟ Nana has two sisters, Laurel and Jennifer. Jennifer is twice as old as Laurel, who is 4 years younger. ايه يا عم؟ ايه يا عم ده؟ if Nana is 2 لا لحظة بقى، الراجل ده عمال ايه؟ بياخدنا في الكلام كده، نهدى ونركز. Nana has two sisters. اوكي. Laura and Jennifer. مالها بقى؟ بدأ لي بجينيفر. جينيفر نقول جي مثلا is يعني equal twice as old as Laurel. حاضر يعني 2L. اهي. Who is 4 years younger than Nana. ايه ده بقى؟ Who is دي عايدة على مين؟ على لوريل. بيقول لي اللي هي يعني، يبقى L equal 4 years younger than Nana يعني N minus 4. ادي لوريل. ماشي. if Nana is 2 years هذه النيلة. Nana is يعني equal 2 years younger than Jennifer. 2 years younger than Jennifer يعني J minus 2 younger أصغر منها يعني. بعد ده كله بيقول لي what is Nana's age in years. ده أنت لذيذ يعني. طيب لا المسألة سهلة ما فيهاش حاجة يعني، هو الفكرة كلها في بيسألني عن N، فببتدي أربط المسألة كلها. بيسأل عن N، ببتدي أربط المسألة كلها هو اداني الجي واداني ال واداني الان وبيسالني عن ان، يبقى انا هبتدي تركيزي كله مع ان. تعالى نمسك ان مثلا هنا في الايكويشن دي ايكوالز ايه؟ ال بلس 4 اهو، هاخد ال 4 دي بره كده. طيب بعد كده عندنا ايه تاني؟ عندنا ال n ايكوالز اهي الجي ايكوالز تو ال، يعني نقدر نشيل الجي هنا، يبقى هنا نقول n equal to l minus 2 اهي دي. شلت الجي وحطيت 2L. يبقى نقول تاني من الأول، معلش نقول تاني من الأول عشان الناس بس إيه. نقول تاني. هو بيقول لي عايز N نانا. طيب نانا عندي هنا في الإيكويشن دي عبارة عن N equals L plus 4 أهي. طيب في الإيكويشن دي أنا عندي الجي ب 2L، فهشيل الجي هنا وأقول له N equals 2L plus سوري minus 2 أهو. شلت الجي. هستفيد منها ايه؟ هقول لك دلوقتي. هستفيد منها ان الاثنين دول ايكوفالنت لبعض، فده معناه ان L بلس 4 equals 2L minus 2. يعني
هنودي دي يبقى 3L equal 6 يعني ال L بكام؟ ب 2. هاخد بقى ال L واعوض في اي equation. اعوض فين في اي equation؟ ال L طلعت لي ب 2. انت عايز N 4 L plus 4 ماشي، يبقى 3L صح plus 2. سوري المفروض دي تاني L plus 4 equals to L minus N. دي هتروح بالنيجاتيف ماشي، يبقى 2L minus L equals 4 plus 2 ماشي، يبقى هنا L equals 6. طب L equals 6 نعوض عنها لأن استحالة يطلع بالنيجاتيف يعني. نعوض عنها هنا مثلا يبقى N equals 6 plus 4 يعني المفروض تطلع لنا 10. يبقى نانا ب 10. طب تعالى نعمل تشيك كده. لو نانا ب 10 يبقى L ب 6. ادي نانا ب 10 يبقى لورا او لوريل ب 6. طب تبقى جينيفر بكام؟ جينيفر تبقى ب 12. طيب تعال نشوف اول حاجه. هو قال لي جينيفر توايس ال صح، ب 12 توايس 6 ماشي. ال ايكوالز ان ماينس 4 اللي طلع ب 6 اللي هي 10 ماينس اوكي تمام، تبقى الانسر 10. نيجي لنمبر كام؟ نمبر 33. 33 بتقول لي ايه؟ Rahil notices in invasive species of weed in his yard, which has an area of 243 square feet. ماشي. The weed initially covered an area 32 squares. ده الانيشال بتاعنا وده التوتال area بتاعتنا. And increases in size by 50%. بيحصل increase by 50%. ادي الانيشال 32 times 1 plus 0.5 اللي هي 50%. يطلع لي كام؟ 243 square feet and increase in size each week. كل اسبوع يعني كل اسبوع بيزيد 50%. يبقى دي مش linear. How many weeks will it take the weed to cover the entire؟ يبقى power تبقى عامله كده A equals B times 1 plus R percent power of T. الرول بتاعتنا. التي بتاعنا بقى ويك. محتاج كام ويك عشان يوصل لده؟ وعندي الانيشال اهو وعندي الريت بتاعنا. نستعمل الكالكليتور سريعا كده نقول له 32 open bracket 1.5 to power of alpha x ده كله alpha equals كام؟ 243. shift solve equals مطولة شوية معلش. طلعت اهي 5. يبقى 5 weeks. يبقى نقول له الانسر بتاعتنا 5. 34 بتقول لي when a cello is 40% empty. cello عارفين السيلو اللي هي بتاع اللي شبه السلندر دي كده اللي هي الصومعة بتاعت القمح يعني. بيقول لي when a cello is 40% empty وهي فاضية 40% it holds 9 more than tons grains that when it 40% full. يعني وهي فاضية بنسبة 40% بتشيل 9 more tons 9 أطنان زيادة عن ما هي